انت اكيدة انه نورة نايمة؟ عم دق عم دق على الباب، رح كسره، لا حدا بيفتح ولا حدا بيرد. مالك؟ خضة كبيرة وسمة بدن، لا على البال ولا على الخاطر. مرحبا. خلص كارلا، شو صاير لك؟ وكأنه بدك تصرفي ترجعي لحياتك هنيك. وكيف رح تكون لحظة الوداع الأخير؟ عبير، عبير. جذور هي ثمرة الخطية. من الاثنين للخميس 8:30 المساء على LBCI وال LDC.